بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي مشاهدي قناة مشروع كل يوم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشروع النهارده إن شاء الله من المشاريع مربحة جدا، والمشاريع اللي طلبت على القناة كتير، رغم إن إحنا عملنا فيديو قبل كده، لكن كان من فترة سابقة طبعا أسعار اتغيرت والمواد الخام سعرها اتغير، فبالتالي إن إحنا لازم ننزل فيديو جديد عشان التغييرات اللي حصلت في الفترة الأخيرة. بداية نتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا أول بأول. كمان لو في أي استفسار بترسلنا في التعليقات، لو عندك أي فكرة مشروع جديد حابب تنفذه راسلنا برضو في التعليقات، وإن شاء الله هيكون موجود على القناة في أقرب وقت. مشروع النهارده إن شاء الله من المشاريع مربحة جدا لو تنفذ بطريقة صحيحة، ولو تنفذ بطريقة صحيحة وبجودة كويسة، منتج مطلوب بشكل يومي. مشروع النهارده إن شاء الله وهو مشروع ماكينة قص وتعبئة المناديل الورقية، مناديل السحب. كتير مننا بيعرف ان المناديل الورقية عليها سحب يومي بكميات كبيرة لمختلف الفئات والمجتمعات. في انواع كتيرة من المناديل الورقية زي مناديل المطبخ، مناديل التواليت، مناديل الطاولة، مناديل الجيب، ومناديل السحب، وكمان مناديل الوجه. فكرة مشروع النهارده من أفكار مميزة، يعتبر من المشاريع المربحة بالنظر إلى التكلفة، وهي باختصار احنا بنقوم بشراء ماكينتين، واحدة لقص رول البكر المناديل والتانية للتعبئة. بنقوم بشراء رول المناديل الورقية، رول الجامبو، من المصانع الموجودة في بلدك. طبعا كل واحد حسب البلد، أكيد في مناطق صناعية في كل دولة بيتوفر فيها مصانع مختصة في تصنيع رول المناديل الجامبو. هنتكلم إن شاء الله عن هذا المشروع بالتفصيل، من مراحل الصناعة للمناديل لطرق التعبئة. عندنا في طريقتين للتعبئة. التجهيزات الأساسية اللي أنا محتاجها في مشروع النهاردة: المواد الخام والماكينات المطلوبة عشان أصنع منتج النهاردة، أماكن بيع الماكينات وأسعار الماكينات، العمالة المطلوبة للمشروع، وفي النهاية نتكلم على تسويق المشروع. التجهيزات الأساسية لهذا المشروع: رقم واحد، المساحة. يجب أن تكون المساحة لا تقل عن 150 متر، التاسع لمكان التصنيع ومكان التخزين، المادة الخام، الرولات المناديل كمان لتخزين المنتج النهائي. الحاجة التانية، يجب استخراج كافة التراخيص زي السجل التجاري، البطاقة الضريبية، الشهادة الصحية وخلافه. الحاجة التالتة عندنا في التجهيزات الأساسية وهي الكهرباء. لازم يكون عندك مصدر كهرباء 380 فولت، يعني 3 فاز. بالنسبة للعمالة المطلوبة لهذا المشروع، بيختلف عدد العمالة حسب الماكينات الموجودة عندك في المصنع. في حالة شراء ماكينة المقص فقط هنحتاج ل4 عمال عشان تعبئة المناديل في الأكياس الصغيرة، إن وضع الرول على الماكينة لا يتطلب عامل مختص، ممكن 2 من العمال بيركبوا الرول في البداية، بعد كده يقوم بموضوع التعبئة. أما في حالة شراء ماكينة القص والكي والتعبئة والتغليف في نفس الوقت، ممكن الاستعانة بعدد 2 عمال فقط للتعبئة بالكراتين ونقلها إلى المخزن، والعمل على تسويقها وتغيير الرولات. ممكن كمان في الحالتين تعيين مسوقين وموزعين للمنتج، ودي حاجة بيفيدك جدا. حل صناعة المناديل الورقية، بالأخص مناديل السحب المكونة من أكياس، كل كيس فيه 550 منديل، وطريقة الصناعة والتعبئة. رقم واحد، بنقوم بشراء رولات المناديل الجامبو بمقاسات مختلفة. رقم 2، بنقوم بعد ذلك بوضع الرولات الخام على ماكينة القص عن طريق السحب وقص المناديل وتجميعها. بعد كده بنقوم بمرحلة التعبئة. في طريقتين للتعبئة، عندنا طريقة يدوية وطريقة آلية. بالنسبة للطريقة اليدوية، بيقوم العمال بجمع الإنتاج الخارج من الماكينة وتعبئته في أكياس، وزن كل كيس حوالي ربع كيلو. بعد كده بيقوموا بلحام الأكياس عن طريق ماكينة لحام، بيكون المنتج جاهز بعد كده للتوزيع والبيع. الطريقة الثانية وطريقة أسهل عن طريق ماكينة آلية، بتقوم بوظيفتين: الأولى سحب رول المناديل وقصه، ده حسب المقاس المطلوب. أما الوظيفة الثانية في الماكينة وهي التعبئة عن طريق أكياس موضوعة في الماكينة بأعداد بيتم تحديدها عن طريق الماكينة بشكل اوتوماتيك. في 500 منديل، في 550 منديل، في 750 منديل. فهنا عندنا ماكينة قص وتعبئة، في ماكينة قص فقط بتكون التعبئة يدوية. بالنسبة للمواد الخام والماكينات المطلوبة: رقم واحد، ماكينة تصنيع المناديل الورقية. لازم تاخد في اعتبارك ان كل نوع من انواع المناديل ليه ماكينة خاصة. الماكينة المستخدمة لتصنيع مناديل السحب تختلف عن المستخدمة في انتاج مناديل رولات الحمام او رولات المطبخ وغيرها. ماكينة مناديل السحب تسمى ماكينة تصنيع المناديل، بتبقى عبارة عن 2 خط، وفي منها أسعار
كتير في الماكينة حسب بلد المنشأ وحسب الطاقة الإنتاجية للماكينة. الطاقة الإنتاجية من 80 إلى 100 كيس في الدقيقة الواحدة. بلد المنشأ يا إما الصين يا إما أوروبي، لكن طبعا أغلب الماكينات الموجودة حاليا في الوطن العربي بيكون منشأها الصين. الكهرباء الخاصة بها زي ما قلت لك 380 فولت، نطاق التغليف من 100 إلى 230 ملي متر طول، ومن 90 إلى 140 ملي عرض، ومن 50 إلى 100 ملي متر ارتفاع. ممكن تعمل ارتفاع تغليف بيصل إلى 15 سنتي، وده على حسب طلب العميل. يعني بالنسبة لنطاق التغليف ده بيكون على حسب اختيار العميل، محتاج المنديل طول في عرض في ارتفاع قد ايه. الماكينة فيها شاشة للتحكم بنظام سهل للتشغيل، ماكينة كمان خاصة للكي، ده بيعطي مظهر جميل وأنيق للمنديل. فيها خاصية الختم على الأكياس بالحرارة. الماكينة التانية بعد ماكينة التصنيع ماكينة اللحام، تستخدم في الحالة الأولى. لازم طبعا زي ما قلت لك عشان تعبي يدوي لازم تحتاج ماكينة لحام، ودي بتعمل من الجوانب بتعمل بالكهرباء، ويكون اللحام من الجناب. بالنسبة للمواد الخام، رول المناديل الخام الأسعار هنا مختلفة ومتقلبة، تختلف الدرجة الأولى عن الثانية عن الثالثة، بيتم تحديد سعره حسب مقاس الرول. والأسعار الفترة الأخيرة زي ما قلت لك في ازدياد، عشان كده بنصحك بمراجعة أسعار الماكينات والخامات بشكل دوري مستمر. طبعا الاسعار في خلال السنه اللي فاتت كلها اتغيرت بالزياده، فطبعا انت على حسب ما هتشوف الفيديو وتسمع الفيديو مش هقول لك اسعار، لان الاسعار متغيره. حاول تكلم الموردين بالنسبه لاسعار الماكينات والخامات بشكل دوري مستمر. الحاجه التانية اكياس عشان تعبئه المناديل، ودي بتباع بمصانع اكياس البلاستيك. ممكن تتفق مع اي مصنع ينتج لك في البدايه على الاقل 100 كيلو اكياس في البدايه. الحاجه الثالثه اكياس كبيره تستخدم لتعبئه 5 عبوات من الاكياس الصغيره. ممكن في البدايه ان انت تشتري حوالي 50 كيلو اكياس. طبعا نفس المصنع هتتفق معاه ان هو يعمل لك اكياس للمناديل، هو اللي هيعمل لك اكياس التغليف الكبيره. بالنسبه لتسويق المشروع، رقم واحد عندنا في السوبر ماركت والهايبر ماركت، الصيدليات، محلات المنظفات في جميع الاماكن. الحاجه التانية الفنادق، القرى السياحيه، ودي بتكون بمواصفات معينه، بتروح تتفق مع الفنادق والقرى السياحيه، بيكون معاك عينات، او ان انت بتشوف طلباتهم ايه مواصفاتهم ايه، وتحاول ان انت تصنع نفس المواصفات بجوده كويسه. تجار الجمله، الموزعين، المنتجات الورقيه وتجار التجزئه، كمان مواقع التواصل الاجتماعي عن طريق التسويق الالكتروني، وتعمل صفحه على مواقع التواصل الاجتماعي بتعرض عليها منتجاتك بشكل جيد وبشكل ملفت للانتباه. طبعا التواصل الاجتماعي حاليا اصبح هو المصدر الاسرع والاسهل للوصول للجمهور المستهدف، فحاول ان انت تعمل صفحة يكون شكلها احترافي عشان تقدر توصل للعملاء المستهدفين. بالنسبة لأسعار الماكينة زي ما قلت لك هسيب لك في صندوق الوصف رابط بيوصلك لشراء الماكينة. ده كان فيديو النهارده اعزائي المشاهدين، اتمنى ان تكون الفكره عجبتكم. زي ما قلت لك ما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان اوصلك كل فيديو اول باول. في اي استفسار بترسلنا في التعليقات. كمان لو عندك فكره مشروع جديد اتمنى انك تذكره في التعليقات، ان شاء الله باذن الله هيكون موجود في اقرب وقت على القناه. اشكركم جدا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.